بلغني أيها الملك السعيد أن الديكوك قد وقع في غرام الفرخة كوكا، فتقدم إلى أهلها ليطلب ودها، وظهر الديك المريش بالأحضان قبله، وصاحبنا كوكو دلقوه فانهمر في البكاء، فالتف حوله ديوك السوق، وعلى عشة يني أخدوه وفضلوا يسقوه، ومن المزة يأكلوه، وبدأ كوكو يتوه وأخذ يترنح، وصعد فوق السطوح وأخذ يصرخ وينوح: ومرخة وكذا كذا، أنا أعوذ بالله من أقول إنسان، بس أنا كوكو وأنا قد أي فرخة بيضة كانت ولا حمرا، وبقولها تاني وتالت رابع خامس سابع مرة، أدريها فرخة عطري وعاملة شد ريش. أنت هترقصيلي؟ ماشي عيش. خليك تقاطي وأنا قد أي فرخة بيضة كانت ولا حمرا، وبقولها لتاني وتالت رابع خامس سابع مرة، I don't know.
الله.